السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. دروس القاعدة النورانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس التاسع تدريبات على التنوين وحروف المد الثلاثة وحرف اللين. همزة فتح ألف سكون ميم فتح ما نون فتحنا آمنا. همزة فتح ألف سكون واو فتح ألف صغيرة همزة فتح ألف سكون نون كسراني آني يا فتح يا آنية تا كسرة تن آنية. همزة كسرة يا سكون إي. لام فتح ألف صغيرة لا إيلاف فا كسرة في إيلاف. همزة فتح يا سكون أي. نون فتحنا أين. با كسرة بي. ها كسرة يا سكون هي به. جيم فتح ألف مد جاء. همزة فتح جاء. جيم كسرة يا مد جي. همزة فتح جيء. جيم ضم واو سكون جو. عين كسرة عين جوع. خاء فتح واو سكون خو. فا كسرة فن خوف. خاء فتح يا سكون خير. را ضمتين رن خير. دال فتح ألف سكون داب. واو ضم واو سكون وو دابو. دال ضم دو داوود. ذال فتح ألف صغيرة ذا. لام كسرة لي ذالي. كاف فتح كاف ذلك. را فتح را. الضاد ضم واو سكون ضو رضو. شين فتح ألف مد شاء. همزة فتح شاء. ميم فتح ألف صغيرة ما. لام كسرة لي مالي. كاف كسرة كي مالكي. شين فتح يا سكون شيء. همزة كسرة إن شيء. طا فتح طا. غين فتح ألف صغيرة غا طغى. طغوا طيرا عاد على. عين فيه قال. قول كان كيدا كيف. لوح ليس. مالا نارا ماء. ويل يوم يره. حاسد حافظ. دافط شاهد عابد. عائلا غاسق ناصر. والد أعوذ أكيد. يخاف يداه. يقال ترابا حسابا سباتا. سراجا سلام شدادا. شرابا صوابا. طعام عذاب عطاء. غثاء كتابا كراما. لباسا لسانا. مآبا متاعا. مطاع معاشا. مفاسا مهادا. نباتا وفاقا. ثبورا رسول. شهود قعود. وجوه أثيم أليم. بصيرا خبيرا. رحيق شهيد. عظيم قريبا. كريم مجيد. محيط نعيم
يتيما يسيرا رويدا قريش عيشة الموءودة موضوعة